معلش يا ابني، معلش اعطيها. يا ابي شو معلش؟ شو معلش؟ هلا اذا اخذت 25000 بكره بتقول لك اعطيني 50، وبعد ما بتقول لك هات 100. لك يا ابني اختكم واقعه بمصيبة وبلا ما نكون نحن والزمن عليها. يا ابي هذا محل، يعني ورقة وقلم، اذا قصر من هون ببين من هنيك، وانت سيد العارفين. مزبوط. بعدين يا ابي مو نحن اللي وقعناها بهالمصيبه. لك يا ابني المصيبة وقعت وخلاص، واختكم الله يعينها. الله يعينها ما اختلفنا، بس مو تاخذنا لمصيبه ثانية. طيب روقوا روقوا، هي بنتي مثل ما انتم اولادي. يا بي نحن عم نشتغل بالمحل، عم نهلك، الشغلة مو هيك. بعدين مو هي اللي جابت المصيبة لراسها؟ مو هي حبته للافندي وتجوزته وبطخته؟ المعنى مو هي تخبص ونحن ندفع الثمن. طيب خلاص خلاص، انا برد لكم 25000. ليش يا بي انت منين عم تجيب؟ ما كله تعبنا. والله قلبي مكسور على البنت، اتركوها لمصيبتها. ليك ابي الله يخليك. مو وقته مو وقته، بنحكي بعدين. ماشي. مرحبا. بدي 10 قطع جاتو لو سمحت. مروه حط له 10 قطع جاتو دخيل عينك.